السلام عليكم. اليوم مع عالم ناصرة رايحة نتقاسم معكم وصفة شربة vermicelle. هنايا عندي المكونات، عندي خضار، عندي قرعة، عندي حار، عندي جزر، عندي قزبر، نعناع، توابل، عندي فلفل عكرين، ملح، قرفة، فلفل أسود، الزيت طبعا، البصل واللحم. هنايا نبدا بسم الله. جبت قدرة تاع الشوربة، نحط فيها زوج مغارف تاع الزيت، يعني اللحم غلمي يجي فيها ليدام، ما نديروش بزاف الزيت. درت زوج مغارف تاع الزيت، نضيف حبة بصل كبيرة مقطعة هكذا قطع صغيرة، نضيف القطع تاع اللحم تاعي. انا هنايا اخترت les côtes، قطعتهم هكذا قطع صغيرة، ديت deux côtes قطعتهم. نضيف حبة تاع القرعة courgette، حبة تاع جزر، زوج حبات صغار هكذا، حبة تاع فلفل حلو أحمر راح تمدلنا بنا للشوربة تاعنا. عندي هكذا زوج أغصان تاع النعناع هكذا نحطهم هكذاك ومن بعد نحيهم، قزبر مقطع صغير، ندير فلفل اسود، مغرفه تاع فلفل اسود صغيرة، نزيد طبعا مغرفه تاع قرفه، عندك العود ديري عود تاع قرفه، نضيف الملح وندي القدرة تاعي فوق النار تتقلى، نضيف فلفل عكري ونديها تقلى. هنايا ها هي بعد ما تقلات نضيف 3 حبات تاع طماطم هكذا كبار يكونوا طيبين مليح هكذا كونتير ما نحيهمش دركا، ونمرق بالماء. ونخلي هذيك الخضر طيب، بعد ما طيب نحيها، ها هي نحي هذيك طماطم طوماطيش، ديك القرعة والزروديه، فلفل حلو، نحي هذيك النعناع اللي درتها، اغصان تاع النعناع، نزيد نضيف اغصان تاع القزبر، شوية تاع القزبر مليح، ونحي هذاك القشور تاع الطماطم هذيك يتنحى فاسيلمون، ونرحي هكذا، نرحي هذيك الخضر. هذاك القزبر مرحي مدنا بنا للشربه. نزيد نضيف زوج مغارف تاع طماطم مصبره، tomate concentrée، والحميصه عندي طيبة. نضيفها هكذا في القدرة تاعي. نضيف هذيك الحميصه ونخليها تزيد تكمل طياب. نزيد نضيف شوية تاع فلفل اسود، شوية قرفه مدنا بنا. نذوقوا الملح طبعا، هنايا نضيف حبيبه تاع الحار، وهنايا اللحم طاب. نجيب ال vermicelle ونضيف ال vermicelle، يعني ال vermicelle حسب القدرة اللي درتيها، درتي كبيرة ديري، ولا درتي قديره صغيرة ديري غير فنيجل صغير. خليها غير 3 دقائق، نطفي عليها، نزيد لها قزبر. نرش عليها القزبر ونطفي عليها، والشوربة تاعنا تكون واجدة. نشوفوها في طبق التقديم. ها هي الشوربة تاعنا، شوربة vermicelle. طبعا نعصرو عليها عصرة تاع قارص ليمون، تجي بزاف بنينة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، تجربوها. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.